السلام عليكم أعزائي التلاميذ أعزائي التلميذات. عندنا لا droite دون لو بلون المستوى ترونكوما، وغنشوفوا المعلومات التالية اللي هي أول حاجة غنشوفوا لي كوردوني دان بوان، ثم غنشوفوا لي كوردوني دان فيكتور، ثم غنشوفوا لي كوردوني دان بوان I milieu d'un segment، وغنشوفوا لا ديستانس انتر دو بوان. اذا على بركه الله نبداو نشوفوا اول فكره اللي هي لي كوردوني دان بوان. الوغ باش نشوفوا لي كوردوني دان بوان اون فا ترافايي دون ان روبير. شنو هو ان روبير؟ عندنا دو زاكس، عندنا هاد لاكس هذا كنسميوه لاكس دي زابسيس، وهذا لاكس دي زوردوني. وهذا كاين هنايا لي دو زاكس سون بيربونديكولير، غندير واحد الزاويه قائمه هنايا او ولا زيرو، غنديرو هنا 1 هنا 2 هنا 3. اذا اون فا غادي لي زاكس هنا 4 الى اخره. هنا لي نومبر نيجاتيف موان 1 موان 2 موان 3 موان 4 الى اخره. هنا لي نومبر ديال لي زوردوني عندنا 1 2 3. اذا هنا لا غرادياسيون دي زاكس هنا موان 1 موان 2 موان 3 موان 4 الى اخره. ثم عندنا قلنا لاكس هذا اي بيربونديكولار، هذا لاكس دي زابسيس اي بيربونديكولار لاكس دي زوردوني. اذا الا خدينا ان بوين appartenant à M، عندنا ان بوين appartient à le plan P. اذا هاد لو بلان بي هو بحال هاد الصفحه اللي كنخدم عليها انا. لو بلان هاد لو بوين ام est défini par سي كوردوني. اذا هاد لو بوين ام الا كانت هنا، عندنا لو بوين ام هنايا. الوغ الا بغينا نلقاو لي كوردوني ديالها كنديرو لا بروجيكسيون اورتوغونال ديال هنايا على لاكس دي زابسيس، ثم كنديرو لا بروجيكسيون اورتوغونال على لاكس دي زوردوني. اذا غتولي عندنا لو بوين ام هي كتولي عندها هنايا تقدر تكون واحد جوج، اذا لاكس دي زيكس. اذا غنديرو هنايا اكس، وهنايا بوين فيرغول عندنا إيكغيك، هي غناخدوها من لاكس دي زوردوني اللي تقدر تكون جوج 3 4 إلى آخره، ناقص واحد ناقص جوج إلى آخره. إلا رسمنا واحد الفيكتور اللي هو من هنا لهنا، اللي غيكون عندنا هو او ام. إذا عندنا هنايا او ام، اشنو غيكون عندنا هو اكس اي. إذا غنديرو هنايا اي، وهنايا نديرو جي. إذا غتكون عندنا إكس شحال من مرة إي، إذا إكس إي زائد إيكغيك شحال من مرة جي. وحنا لقينا لي كوردوني ديال، لقينا هاد ليكسبرسيون ديال أو إم. إذا هادو هما لي كوردوني. نقدرو ناخدو أن إكزومبل، مثلا باغ إكزومبل ناخدو أن بوان أ دو كوردوني باغ إكزومبل موان 2 موان 2 موان 3. إذا شنو عندنا هنايا؟ عندنا هادنا لابسيس اللي ديجا نيجاتيف، وعندنا هذا لوردوني. إذا فين هي لاكس دي زابسيس؟ لاكس دي زابسيس هي موان 2 هو هذا، ولاكس دي موان 3 غتكون في لاكس دي زوردوني. إذا غنديرو هذا بحال هكذا، وهذا حتى هو بحال هكذا، وغنشوفو لانترسيكسيون ديالهم بجوج. أنا كنرسم غير بيدي. إذا لو بوان أ هي هذه اللي هي دو كوردوني موان 2 موان 3. نشوفو فكرة ثانية اللي هي هنايا كنخدمو دون زان غوبير اللي عندنا او اي. او اي لا ديستانس او اي est égale à la distance او جي est égale à 1. هنايا غنشوفو دوطخ غوبير اللي هما على الشكل التالي، وغادي نسميو كل واحد وحديتو. اذا هاد لي غوبير هذا انا خديت غير بعض الامثله، كاين بزاف. الا كانت عندنا هنا باغ اكزومبل اي واحد، هنا جوج الى اخره. هنا عندنا واحد جوج، هنايا
moins 1, moins 2. كنديرو la gradation des axes. هنا l'axe des ordonnées وهذا l'axe des abscisses. إذا إلا كانت عندنا OI، alors OI, l'axe OI ou la droite OI perpendiculaire à l'axe OJ. وعندنا les unités ne sont pas égales. هنا عندنا واحد وهنا عندنا واحد. إذا هذا غنسميوه un repère orthogonal. orthogonal. إلا كان عندنا un autre repère، عندنا هنايا OI، راه غنديرو لا gradation ديالو، ها هي l'axe des X، هنا l'axe des Y، هنا les nombres positifs، هنا les nombres négatifs، هنا les nombres négatifs ديال les ordonnées. إلا كانت عندنا وهنا عندنا I وهنا عندنا J. alors إلا كانت عندنا OI، la distance OI est égale à la distance OJ est égale à 1. En plus, عندنا l'axe OI est perpendiculaire à l'axe OJ. alors هاد le repère كيتسمى repère orthonormé. orthonormé. وهاد لاكس، هاد الروبير اورتونورمي هو اللي غنبقاو خدامين فيه، هو اللي غادي نخدمو فيه. غنشوفو فيه جل التمارين هادو غير تعريف، ربما يطيح في شي تمرين ولا شي حاجه. غنشوفو نوتر اكس، عندنا هنا اي وعندنا هنايا جي وكنديرو لا غادياسيون. هنا هو لي نومبر نيجاتيف، ولكن كيبان ليا نسيت هذا لي دو زاكس سون بيربونديكولار باش نديرو هاد العلامه ديال التعامد. هنايا هاد لي دو زاكس، هنايا ما كيبان لياش كاين لاكس ديال لي زابسيس ني با بيربونديكولار افيك لاكس دي زوردوني. وعندنا اون بليس دو سا عندنا او اي égale à OJ. alors la distance OI est égale à la distance OJ. alors هنايا I هنايا J هذا، ولكن هنا ما كاينش التعامد. alors l'axe OI n'est pas perpendiculaire à l'axe ديال OJ. alors هذا كيتسمى un repère normé. إذا هادو غير كاين دوطخ روبير، غادي غير باش نقرب لكم بعض المفاهيم اللي غادي نبقاو نخدمو فيه بزاف. هو لاكس، هاد لو روبير اورتونورمي. دابا نشوفو لي كوردوني ديال ان فيكتور. راه عندنا ديجا انا رسمت ان فيكتور اللي هو كيبان لكم. عندنا باغ اكزومبل الفيكتور بيان سور كتكون عندنا ديفيني بار دو بوين. عندنا ديبار ان بوين بحال هكذا. راه غنديرو هنايا لو بوين ا وهنايا لو بوين بي. راه باش نلقاو لي كوردوني دو سو فيكتور اشنو كنديرو؟ بمعنى غنلقاو هادو، غنلقاو هاد لي كوردوني هادو. خصني نلقى هاد لي كوردوني. الا خديت هاد لا ديستونس من هنا حتى لهنا، هادي، خديت هاد لا ديستونس هادي حتى لهنا، اشنو غادي يبقى ليا؟ غتبقى ليا خصني نلقى هاد لا ديستونس هادي. شنو كندير؟ كندير اكس بي، هذا لاكس دي زيكس. بيان سور هنا راه كاينه اي وهنا كاينه جي، وهذا سي ان روبير اورتونورمي. هنا لي نومبر بوزيتيف، هادشي معروف. هنا لي نومبر نيجاتيف، هنا ديال لي زوردوني. راه هنا موان 3 موان 4 ايتترا. هنا لاكس دي زيكس. راه الا بغيت نلقى هاد لا ديستونس هادي كندير اكس بي موان اكس ا.
اشنو كتبقى ليا؟ كتبقى ليا هاد لا ديستونس هادي، كتبقى ليا هاد لا ديستونس. الا بغيت نلقى هاد لا ديستونس هادي من هنا لهنا، اشنو كندير؟ كندير إيكغيك بي اللي هي هادي موا إيكغيك أ اللي هي من هنا لهنا. اشنو كتبقى؟ كتبقى ليا هادي. أنا جو ريبيت هادي إيكغيك بي موا إيكغيك أ إيكغيك أ، كتبقى ليا هاد لا ديستونس هادي اللي هي إيكغيك أ، وهادو هما لي كوردوني ديال ديال لو فيكتور أ بي. غناخدو ان اكزومبل. مثلا عندنا A de coordonnées 3, 4, B de coordonnées par exemple 5, 6. وبغيت تلقى لي coordonnées de ce vecteur. شنو غندير؟ إذا غندير AB، غنكتب XA باردون XB اللي هي 5 موا XA اللي هي 3، ندير غان بوان فيرغول إيكغيك بي اللي هي 6 موا إيكغيك أ اللي هي 4، وغادي نلقى لي كوردوني دو سو فيكتور. نكمل الحساب ديالي وغتعود عندي هي هنايا 5 موان 3 هي 2 و 6 موان 4 هي 2، وأنا لقيت لي كوردوني دو سو بوان دو سو فيكتور. نمشيو نكملو الافكار ديالنا اللي هي لي كوردوني دان ميليو دان بوان اي ميليو دان سيغمون. هذا سي ان سيغمون، واحد القطعه هي هادي، وبغينا نلقاو اي لي كوردوني ديال اي اللي هي باغ اكزومبل غناخذ هنايا ا وهنايا بي لو بوان بي. بيان سور لي كوردوني ديالها ديال بي هي سور لاكس دي زيكس، هنايا هنا سور لاكس دي زيكغيك، هنايا اكس ا اكس بي، هنايا إيكغيك بي، هذا هنايا إكس أ، هنا إكس بي، إيكغيك أ. ألوغ إلا بغيت تلقى لي كوردوني دو سو بوان اللي هي إي، أشنو كندير؟ ألوغ إي دو كوردوني غادي نجمع إكس أ زائد إكس بي، إكس أ زائد إكس بي، ونقسمها على جوج. ندير هنايا بوان فيرغول، غنجمع إيكغيك أ زائد إيكغيك بي، وحتى هي نقسمها على جوج، وهنا لقيت لي كوردوني دي بوان إي. ناخدو مثال، عندنا باغ اكزومبل بي لو كوردوني ديالها هي 4 وهنايا 2، وغناخدو ان اوتر بوان اللي هي أ، لي كوردوني ديالها باغ اكزومبل 8 هنايا 6. الوغ إلا بغيت نلقى لو ميليو دو سو سيغمون ديال هاد لا ديستانس هادي، اشنو غادي ندير؟ الوغ سيبوزون اي هي لو ميليو ديال لو سيغمون ا بي او بيان لا ديستانس ا بي. شنو غادي ندير؟ غادي نجمع لي زابسيس مع بعضياتهم اللي هي 4 زائد 8 ونقسمها على جوج، ندير بوان فيرغول، ونجمع لي زوردوني مع بعضياتهم هي 2 زائد 6 ونقسمهم على بعضياتهم، وغادي نكتب إي. ألوغ 4 زائد 8 هي 12، 12 على جوج هي 6 بوان فيرغول. ألوغ 2 بلس 6 هي 8 سور 2 هي 4، ولقيت لي كوردوني دي ميليو دي سيغمون أ بي. نمشيو لآخر فكرة اللي هي هادي. بغيت لا ديستونس ديال هاد يعني المسافة اللي هي من أ حتى ل بي. شنو كندير؟ لا ديستونس باش نلقى لا ديستونس entre deux points A et B dans un repère orthonormé bien sûr. دائما كما قلت لكم كنخدمو
dans un repère orthonormé. Voilà, كندير la gradation ديالو. هنا moins 1 les nombres négatifs, moins 2, moins 3. هنايا moins 4. هنا 1 2 3 4 etc. هادشي ماشي مهم بزاف. اللي مهم هو تعقلوا على لي فورمي كيفاش كنديرو. الوغ الا بغيت تلقى لا ديستونس من ا ل بي، هنايا الا درنا واحد سميتو واحد الطريقه هنايا تستسمح على الرسم، غادي نقدروا نرسمو هاد تريونغل اللي هو ان تريونغل ريكتانغل اون سو بوين. الوغ الا بغينا نلقاو لا ديستونس ا بي، كنديرو لا غولاسيون دو بيتاغور، كنديرو ا بي او كاري، هي هاد لا ديستونس هادي نقدر نسميها انا هي اكس بي موان اكس ا. الوغ اكس بي موان اكس ا لو تو كاري، حيت كنستعمل لا غولاسيون دو بيتاغور، بلوس الوغ هادي هي إيكغيك بي. إيكغيك بي تندير لا بروجيكسيون هنايا، هي إيكغيك بي موان إيكغيك أ لو تو كاري. الوغ شنو بغيت أنا ما باغيش أ بي أو كاري، ما بغيتش أنا هادي، خصني نلقى لا ديستونس أ بي اللي هي المسافة ما بين أ و بي. كندير واحد غاسين طويل بحال هكذا، ونكتب هادشي اللي كاين لتحت اللي هي اكس بي موان اكس ا لو تو كاري بلس إيكغيك بي موان إيكغيك ا لو تو او كاري، وغادي نلقى المسافة ما بين ا و بي. ناخدو مثال، غناخدو بار اكزومبل ا هي 3 4، لي كوردوني ديالها هي لابسيس ديالها هي 3 والأوردوني ديالها هي 4. وناخد بي بار اكزومبل 5 6. راه شنو كندير؟ راه لا ديستونس من ا حتى لبي كنكتب ا بي لا ديستونس، وندير واحد الغاسين طويل شي شويه. راه غندير اكس بي موان اكس ا، راه اكس بي اللي هي 5 ناقص 3 لو تو او كاري بلوس إغراك بي اللي هي 6 موان 4 لو تو او كاري. Alors AB, la distance AB هي، alors 3 ناقص 2 3 ناقص 5 ناقص 3 كتعطينا هي 2 او كاري. 6 ناقص 4 هي 2 او كاري. نحيد هادشي اللي زايد، انا نحيد هذا، فوالا غندير غير اللي غنحتاج. غادي نكتب تساوي، غنكتب واحد الغاسين. alors 2 au carré هي 4 plus 2 au carré اللي هي 4، alors égal à racine de 8. au racine de 8 هي 2 racine de 2. وهنا لقيت la distance entre le point A et le point B. نكتفي غير بهاد المعلومات. دمتم أوفياء، لا تنسوا الاشتراك والإعجاب. إلى فيديوهات أخرى إن شاء الله تتمة الدرس، إلا أن هذا يلاه البداية. هادشي غتكونوا شفتوه في السنة التاسعة فقط على شكل مراجعة. اللي مهم بزاف هما الدروس أو بقية فقرات الدرس اللي هما مهمين بزاف. إذا إلى ذلكم الحين دمتم أوفياء، والسلام عليكم ورحمة الله.